السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو، يوم جديد نهار جديد. اليوم غادي نشارك معكم سيجار معمر بالكروفيت بحشوه ديال السمك، كتجي رائعة البنات، كتجي لذيذة بزاف. غا بسم الله غادي ندوزو للمقادير. غادي ناخذ معكنوس، شوية ديال المعكنوس، شوية ديال القزبر، عندنا ربع حامضه مصيره، عندنا جوج فصوص ديال الثومه، غادي ناخدو زيت البلدية، من بعد غادي نزيدو شوية ديال التحميره، غادي ناخدو العطريه، شوية ديال السكينجبير والخرقوم وشوية ديال التحميره، غادي ناخدو شوية ديال الملحة، ما تملحوش بزاف البنات. عندنا الليمون مالح، من بعد غادي نزيدو شوية ديال الكمون وغادي نطحنو كلشي مزيان في ال hachoir حتى يتطحن لينا كلشي مزيان، تولي بهذه الطريقة. هسه خاص تكون الشرموله ديالنا. من بعد غادي ناخدو واحد المقله نديرو فيها معلقه ديال الزبدة وشوية ديال الزيت، زيت عادية. من بعد غادي نزيدو الكالامار هو الاول باش يطيب لينا في التشرموله. ما تخليوش يطيب بزاف البنات، راه شحال ما طاب وهو كيقسح معنا، غير 2 ولا 3 دقائق ونحيدوه. واحد الريحة البنات خطيرة صراحة. غادي نبقاو نحركو فيه باش يتشرب لينا مزيان الشرموله. من بعد غادي نحيدوه، غادي نحطوه في واحد الطبيصيل باش نوضو نشرملو عاوتاني من الكروفيت ديالنا. دابا غادي نزيدو الكروفيت، نخليوه تشحر وتشرب لينا حتى هي التشرموله ديالنا. كروفيت البنات راه في الساعة كيطيب، راه غير دقيقة بركة عليه. من بعد ما حيدت الحوت ديالي الكالامار والكروفيت، هذاك المقله اللي درنا فيها الحوت غادي نديرو فيها الشعرية الصينية اللي رقدناها في شوية ديال الماء سخون وقطعتها. غادي نزيد عليها هذيك التشرموله اللي بقات ليا من الحوت، غادي نشرملها مزيان، غادي نخليها مزيان تشرب لينا الشرموله. من بعد غادي نزيدو عليها الحوت، غادي نخلطو الحوت مع الشعرية. صافي دابا حيدناها من على النار، نخليوها تبرد. زدت عليها شوية نص عصير ديال الليمونه وشوية ديال الهريسه اللي كيبغي الحار، الحار راه كيجي فيها زعما صراحة كيجي فيها لذيذ بزاف. من بعد خديت الورقة ديال الفيلو، الا ما كايناش نديرو ورقة عادية. غادي نقسموا الورقة ديالنا، كل ورقة نقسموها على جوج. من بعد درت شوية ديال الخليط ما بين زيت الزيتون والتحميره، غادي نبقى ندهن بها الورقة ديالي ونحط الحشوه ديالي ونلويهم على شكل سيجار. ساهلين البنات، في ساعة كيوجدوا وكيجيو لذاذ وبنان بزاف صراحة، غير جربوهم راه كيجيو روعه. من بعد غادي نزيد معكم واحدة اخرى، غادي نبقى هكا حتى نكمل الكمية ديالي كاملة. غادي نلويها حتى هي. الفران راني سخنته، راه في الساعة راه غير كيدخلوا الفران، الا كان سخون مزيان راه غير كندخلهم راه غير 2 دقائق يكونوا واجدين. من بعد دهنت واحد الصينية شوية ديال الزيت، غادي ندخلهم الفران يتحمروا حتى ياخذوا لينا واحد اللون مذهب. من بعد ما خرجتهم من الفرن البنات، هذا هو الشكل ديالهم، كيجيو روعه البنه، واحد الريحة ديال الحوت. ما نقول لكمش البنات، جربوها البنات وما تنسونيش من ال partage و like والاشتراك في قناتي باش يوصلكم جديد. تهلاو في روسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله الى حيانا الله، ورمضان كريم وكل عام وانتم بخير.